سلام البنات، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا غاية. اليوم شوفوا المشرفة التربوية واش جابت لكم، شوفوا واش شريت لرمضان ان شاء الله يا ربي. هذا service تاع اتاي عجبني بزاف. شوفوا هذا خلصتو 500 mille، انا عجبني بزاف، ان شاء الله يكون عجبكم. راني فرحانة بهم بزاف. هادو تاني اتاي وحليب وقهوة. اتاي خلصتهم 900 الف، اتاي وقهوة خلصتهم 420. ان شاء الله يكونوا عجبوكم. شوفوا شابين، انا عجبوني بزاف، حاجة شابه، حاجة classe. تانيك هذا ال plat خلصتهم 190 الف، حاجة شابه. 3 pièces هادو خلصتهم 400 mille، حاجة شابه. شوفوهم شحال شابين، انا قتلوني هادو شابين بزاف، راني فرحانة بهم بزاف. حسيت درت حاجة اليوم كي شريتهم شابين. تانيك هادو زدتهم لقيتهم حاجة ماشي غالي بزاف، واه شريتهم 60 mille. هادو كيسان تاع limonade، هادو هما اللي شريتهم اليوم. شريت، راني فرحانة بزاف بزاف. شوفوا المشرفة تاعكم واش شريت اليوم. وين راكم يا المشرفات؟ وين راكم؟ شوفوا صاحبتكم واش شريت اليوم.